السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا بعد تعيين وزير. اليوم غادي نقول لكم كلمة وعقلوا على كلامنا مليح، ماشي غادي الامور ماشي بالخط غادي تصرا، الامور ما غادي تصرا بالخط. يعني على هذا الوزير الجديد والله يجعل ان شاء الله ما يخلوش. كيفاش غادي نشوفوا برناوي رئيس اتحادية لكرة القدم الجزائرية، وعقلوا عليها مليح شاني نقول لكم، انا عقلوا عليها مليح شاني نقول لكم، حتى نتوما باش نقول وكيما نعاود نقولها لكم. زاتشي قد عاد بقوة، زاتشي ذكي، زاتشي ذكي. انا نقول لكم علاه ذكي، نعطيكم علاه ذكي. ايوا سمعوا معنا واحد الحكمة زاتشي نستعرب به. على قلت لكم غادي يعاودوا يولوا، ولاو بقوة، غادي يولوا بقوة. خاطر على زاتشي عنده واحد الحكمة يمشي بها، يقول لك السيطرة على الملك افضل من الجلوس على كرسي الملك في مكان الملك. شوف كيفاش السيطرة على الملك أفضل باش تبان انت تبان ملك. الناس كيما تخدم. أنا كان نقول لكم بلي هذا الوزير هذا اللي دارو جديد هذا، يعني أقرب المقربين تاع الأقرب تاع المقربين تاع مسيو زاتشي. ولكن راني نقول لكم باللي ضروك كنت نقول انا واحد الايامات، كنت نقول البرناوي غير انت اللي ما غاديش تجي رئيس اتحادية، كنت نقول له غير انت اللي ما غاديش تجي رئيس اتحادية. اليوم برناوي انا نقول لكم باللي غادي يجي رئيس اتحادية، الا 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 كانوا زعما ناس هكا محسوب يقولوا له اي والله ما يجيها. هذه منظر نقولها لكم، هذه منظر غادي نقولها لكم. كاش اللي غادي يجي غلطني ولا من خاطر انا على بالي، راه على بالي الموروبور كيفاش داير، راني عارف الموروبور كيفاش داير. كان اللي واحد يقول لك لا وزير، لا وزير لعب رياضة جري، واه تا هذا جاب تاع الاولمبياد، شا دار في الاولمبياد؟ شا دار؟ واش دار؟ واش دار العمل يعني؟ واش طورنا راه خرنا؟ ما كان والو، كان جاب محطوط وصعيب. بصح اليوم انا نقولها ونعاودها، هذا الوزير يعني اللي غادي يتقواو ويعاودوا القوة تاعهم، والله العظيم انا باش يبين حسن النية تاعو يبدل الناس اللي معاه لداخل، يقلع ديك المستشارات تاعه، هذيك الخبرة هذيك. نقول لكم بلي ودي هما داروها، اودي خلينا غادي، انا عارفين بنادم، راني نقول لكم شا كاين. الله غالب، حنا ما ناس جماعة تاع assist وتاع منا وتاع الهول والهوال في الباطل، خاطر كاينين الناس مشعلين النار في الباطل، مشعلين الزازه في الباطل. كان والو mais تركب كيما هكا تصيب زوج فيران متدابزين بعضهم بعض، هادو كي تشوفهم كيما زعما مقويين الزازه كي كلاب الصياده، وما ينالوا موراهم ما تنال والو، قويين الزازا سي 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 سالي قالي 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 بزازا برك، توالي تصيب قنينه هاربه، ارنب هاربه، خارجه هاربه مسكينه، يروحو يصيدوا ولادها ياكلوا ولادها. تشوف نتايا طاو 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 طاو، ايا داك وزير تما من المرض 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 المرض، يعني مرض وحط عليه المرض، مرض وحط عليه المرض. نقول لكم كاين اللي قال لك ابن الرياضة، عاودي عاود نشوفوا الرياضة تاعو هذا، راهو نشوفوا التطوير تاعو تاع الرياضة، غادي نشوفوه. راهي الفيفا راهي رسلت تاع تكييف القوانين، راهي رسلت، عاود نشوفوا، عاود نشوفوا الا ينجم يروح يتوشي الكابا تاع الاديداس، عاود نشوفوا الا ينجم يتوشي الكابا تاع الاديداس، عاود نشوفوا الا ينجم يتوشي الكابا تاع الاديداس. يتوشينا غير كابا تاع الاديداس نقولوا راه يخدم. هذا ما كان كيما كان باغي يدير السيد علي خالدي. اللي جابوها موراه، خسروا اموال جابوها موراه، جابوها شوف gauche droite موراه باش يوخر من المدرب وهود، جابوها موراه من المدرب وهود. نقولها لكم يعني بكل قوة، لكن الله غالب. يقول لك باللي يا ودي المهم نقارعوا ونشوفوا خاطر علاه انا كي شفت الوزير شكون نقول لكم، كيما قلت لكم على تاع سبقاق نهار اللي جا، يعني يخرجوا قرارات باش يديروا بصح من بعد ما كان والو. قال لي شحال من واحد قال لي باللي شوبير مشي قلت لنا باللي le dix غادي مور الالعاب الشان يقلعوا الوزير، واه قلت لكم يقلعوا الوزير، واه قلت لكم يقلعوا الوزير، واه وقلعوه ما قلعوش ولا قلت لكم. شفت واحد م commenter لي راه باكا في يومي باكا بعد 3 ايام ولا، قال لي انت تكذب، ماشي قلت لنا الوزير غادي يقلعوه، واه يقلعوه. واه وراخر كسمو زويزف في الاجتماع تاعو جا في قولوا معايا نتوما، جا في جويليا، غادي يعاود ينقلع في جويليا. شوف كاين برناوي كاين زطشي. شوف انا نقول لكم، عقلوا عليها مليح راني نقول لكم اودي. انا كنت نقول له وبرناوي غادي يعاود يولي التلفزيون، غادي تشوفوه في التلفزيون ولي يهضر على البوله ويهضر منا ويهضر من ومن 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 ومن، ماشي نداري يحوسوا ينظفوه دروك يحوسوا ينظفوه ناس. وغادي تنطلق حمله في الفيسبوك على زاتشي، déjà انطلقت تاع يوروا بلي الاكاديمية دراري صغار منا. نقول لكم شكاين، انا نقول لكم، انا نديها من عندي خويا، انا نعطيك في الرسمي. حنا فرحنا من جهة اللعابه من بصح من بعد تشوف واحد الصورة تكره، تعرف شا كاين، انا تعرف شا كاين، شا غادي يصرى من قدام. ما لازم نخرج نضربو خط احمر، بصح على بالنا شا كاين، على بالنا شا غادي يصرى، باش يكون على بالكم. برناوي غادي كيما هكا، ومن بعد زاتشي برناوي زاتشي برناوي زاتشي، ومن بعد يديروا سبع ويديروا الارنب تاع السباق تاع البوط. هذه هي اخويا. هي هاك هي هاك هي هاك خويا. الله غالب، ما ديرة. المدينة سهلة، ماهي سهلة، ماهي سهلة والدمار. ماهي سهلة صاحبي. وفايق نطلبوا شوية من هذه الصحافة تاعنا، هذا اللعابة راهم جايين، ما تبقاوش تطلعوهم، خلوهم في الأرض، خلوهم في الأرض، خلوهم في الأرض، خلوهم. هذه يا خويا بيناتهم، هذه بيناتهم، وعقلوا عليها بلاش. راني نقول لكم هذا الصوالح راني نهضر لكم، غادي من جويلية وروح يبداو يصراو الصوالح. انا نقول لكم هذا الوزير حسن النية تاعو يبين، عارف حسن النية تاعو، يبدل المستشارة هذيك الخبرة هذيك اللي كانت صحفية، هذيك الخبرة يبدلها قيس كاع، ينظف يعني كاع اللي معاه في les protocoles هذوك اللي تما كاع ينظفهم، كاع يوخرهم باش نعرفوا. وحسن النية تاعو يفتح لنا غير الملف تاع الاخر كيسموه ملف صغير تاع الاديداس تاع الكابا، حاجة صغيرة كابا، هذا ما كان غير كابا برك. هذه هي خويا، حنا ماشي قضية يفتح غير تاع الكابا بزاف عليه. هذه هي خويا، هي حاجة هي صغيرة برك ماشي كبيرة. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، بارطاجونا les vidéos تاعنا، واللي ماشي abonné abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي وصحيتو.